شنو؟ قد ما تتطالب وياك عشيرة وتطالب. والله بالعشاير والنار. ما ذلك سويت فيها هيك وجيت قدام اللي خلاك تدلكل فيها قدام. هلا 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 هلا. ما يصير هيك واحد يدز شلون خالي؟ هاي الشغلات. السلام عليكم. هلا هلا. تعال خالي. ما طب جوا، وين طب جوا؟ قدام العالم والعظيم العظيم انت هذا بس تعرف اسمه لا تطالب انا. منو؟ هسه انا القيادة اخابر وانت الامر ماله قاعد جوا، روح. لا امر محمد امر يا شاي، عيب هذا الحكي، جاي قدام العالم واصعد وبالبادي ما يصير هيك يعني. يلا يلا. شكلك اول. كم حاضر معود تتدلل. اول. تعال تعال اشرب شاي عفوا. لا ما اريد شاي والله حرام ارجع هسه. يجر بظهري ويجر بظهري دازيلي ودازيلي شرطي ناس يتركل بيا قدام المحلات. بالبادي. يا باشا خال الميت يا عمي. خالة ادري خالة، بس انا يدز واحد يجي علي. مو خابرناك وردناك. انت خال الميت يا مسلم، الميت انت أرجع أرجع. لا تاتي يريدوك والله. لا لا يريدونك. طب معانا. ما حد انا والله. خليها خليها شوي. ذاتك لا انا انت ما لا والله العظيم إيه هذا لسوي عليك ضربه فلا صاير. اي والله يريدها بعشاير يريدها بحكومة. من شنو الاستخفاف هذا؟ هلا بالحجي، هلا بابا. انت داز علي هاي الشلة، انا قدام العالم هاي ما يصير والله. اليوم هذا الشرطي شلون؟ يا عمي انت شيخ الشيخ. يا الشيخ السلام عليكم. لا كمل كمل السلام. يعني ما خلص الحكي. ليش ما تخلص؟ تكلم عن عضو البلد. ايه انا اشتكي عليه. استريح استريح ولا حد يقوم من مكانه، خلاص خلاص. هلا حيو. هذا المستشار. هلا يا مستشار من راحة المستشار اعلان. قدام العالم. ترى الميت يصير خالك يا ولد. مية مية مية. هلا هلا. تعال بحضني بحضني. هلا هلا. فضحت قدام الوادم، هذا دازين الشرطي جاهد شاف. الو هلا هلا محمد، شلونك؟ الله يحفظك. هذا حاضر، هذا حاضر، هذا حاضر. ما سمعت التسجيل مالتي؟ الله يحفظك. التسجيلات مالتي. هلا اخي هلا. حاضر جدا. وين هناك كرسي؟ الله يحفظك يسلمك. عودك خليت بيها طبلة دازين الجهال. يلا ما يخالف. يابا يا ما يخالف، هذا استهتار. منو والله منو؟ عمي هذا الشرطي يصعد ودفع وبالبدي وضرب ما يدري بيك والله. قدام العالم وقدام بالمحلات يضرب بيا، والعظيم لو عندي سلاح لتذابح انا. يقول يا الله الحمد لله الحمد لله على العافية. اي والله انا ما اقبل هالشكل، والله انا بالنسبة لي اشتكي عليه. العذر من الله ومنك. لا ما يصير. والله ما ادري يا مسلم. يا يعني ما تدرون انتم تجي علي الجهاز. اشرب شاي اشرب شاي اشرب شاي. لا والله انا هذا انا اريد منه حق. علي. يعني قدام ربعي بالمحل اشتكي. يلا يلا مص. يلا اطلع علي. لا ما يصير. نفصلها حاضر نفصلها. انا اشتغل بيه عامل جايني من قادي وهاد وينه وشايف الشاشة ويسحب وتعالوا ودفعات وضرب، هذا عيب هالحكي ما يصير هيك يعني. هذا يقعد حل. لا والله العظيم انا هذا حتى يعني القائد لو راح علي والله العظيم الا اخذ اسمه. حتى اكبر من هاي. حطك من السيارة؟ انا قائد قوات. جيش لو شرطه؟ شرطي يا معود شرطي. هذا فريق ابراهيم، فريق ابراهيم عبود. لا بالله ما يصير هيك، يعني شنو هالحكي هذا؟ بس والله حقك طولك بس جيب اسمه. اسمي هذا واقف برا. واقف برا. نعم. لا ما يصير. مين هالنوب الشاب؟ من شرطة تكريت. هو من شرطة تكريت، انا اريد اسمه بس اريد اسمه. بسيطة بسيطة بسيطة. طول فرقة. اي والله اشتكي، اي والله. ابو ليث زعلان، هو زعلان. والله العجل شنو هالحكي؟ جاي القاضي يضرب بي هذا الحكي، والله هذا ما برمجي، هو مين يقبل بي هذا الحكي؟ والله العظيم شنو يجي باحترام ياخذني، يجي ما يجي باحترام ما يجي. شنو خابرتني؟ انت خابرتني داز لي قبل ما جون الشرطه، داز لي هذا ما ادري نوب يقول لي مين وما ادري مين. انت ما تستحي، هذا الميت يصير خالك، المفروض تقعد بالحق. واني طالع اشتغل بيوميه لو جاي وحيت ما ادري كان اكو فاتح. اي لا ما تدري، لو قلت بافاريا أشتري كان هذا، تدري. اعطوني اسمي هذا كان. خالي تدلل، خالي حاضر. اسمه ليث مش بالمطار. يلا روح. مين؟ انا كنت ملثم. راعد انت محمد كنت دلف. ملتة انت. تدري شو تريد هسه؟ اريد اسمي هذا. راعد محمد دلف، روح. هذا ما فيك هذا يا رجل. لا لا. لا والله ما احب تزعلون، ما احب تزعلون. طول مالك خالي، طول مالك. قدام العالم جي ونكل وهاي. هاك حجي. هذا التصرف هذا.